الحياة لعبة. بس لما توصل للعشرينات بيكون عقلك صار مبرمج من أهلك، مدرستك، والمجتمع، سواء بدك تعترف أو لا. هي الطريقة اللي نجيت فيها، اللي وصلت فيها لهم. رحت على المدرسة، أخذت شغل، صار عندك نفس أهداف الكل، ويعني صرت كومبارس بهذا المسلسل. إلا إذا بلشت تشك، إذا بلشت تشك بيتغير الموضوع. فيك تضل تضيع وقتك بالأخبار، بال memes، بال reels، والمعلومات اللي ما بتفيد مستقبلك بشيء، أو فيك تقرر تنسى كل شيء قالوا لك إنك تصدقه وتنطلق بهالمجهول لتكتشف قديش أنت قادر. طور عقلك وجسمك وشغلك لأقصى حد ممكن، ولا توقف عن تعلم مهارات جديدة ومعارف جديدة. طور حالك لدرجة تخليك تواجه تحديات ممتعة، لأنه السبب إنك زهقان أصلا إنك ما عم تتحدى حالك. عيش بعالمك الخاص وتجاهل كل شيء الناس بيحاولوا يقنعوك إنه مهم، لأنه أكثر الناس نجاحا بيعرفوا الحقيقة. لذلك تصرف.